السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أنور ودي قناة سمارت إنجلش. بحييكم تحية كبيرة جدا. بشكر كل جمهور سمارت إنجلش العزيز المحترم جدا اللي أثبت أخلاقيات عالية جدا على القناة. نوعية من الناس اللي موجودة معنا على القناة بشكرهم جدا لأنهم فعلا ناس تستحق الاحترام والتقدير. صدقوني بحبكم في الله. النهارده يا شباب معانا 2 من المهارات المهمة جدا داخل مسيرة شروحات Structure and Written Expression في اختبار التوفل. المهارة رقم 30 والمهارة رقم 31 في الجرامر الخاص بالتوفل. هنشوف مع بعض ورقة وورد تم إعدادها من أجل عيون جمهور سمارت إنجلش العزيز بالتفصيل، وهنشوف أوراق عمل زي كده كتيرة جدا إن شاء الله في الفترة اللي جاية، وده تحديث على قناة سمارت إنجلش. هنحط المهارات بشكل مفصل عشان تبقى واضحة بالنسبة للجمهور بتاعنا، يصل إلى مستوى استيعاب عالي جدا على القناة. كمان اسمحوا لي أعرض بعض التعليقات الجميلة لجمهورنا المحترم. نشوف مع بعض يلا تفاصيل المهارات ولكن بعد الفاصل. اهلا بكم جمهور سمارت انجلش العزيز وضيوفها الكرام. يلا بينا نشوف شرح المهاره رقم 30 تقول ايه. بيقول ملخص المهاره باختصار شديد جدا عشان ما تخش في تفاصيل كتيره جوه الكتاب لونج بان اللي هنرجع عليه بعد شويه. بيقول لابد من استخدام التصريف الثالث بعد فيرب تو هاف. يعني بمعنى اصح يا شباب لما يجي لك فيرب تو هاف في الجمله اي شكل من اشكاله، هاف او هاز او هافينج، حط وراه تصريف ثالث للفعل. هنا كده او بيقول بمعنى اصح لازم تحط تصريف ثالث للفعل بعد هاف او هاز او هافينج، وهنشرح بالتفصيل كل واحده على حده. اهو الشكل ده يبقى فيه تصريف ثالث للفعل بعد هذه الافعال. ده محتوى المهاره. تعال نطبق عملي. انا جايب لك بقى في اللي موجود معانا هنا اعداد ورقه العمل الخاصه بسمارت انجلش اللي ان شاء الله مش هتلاقي التفاصيل دي في اي قناه ثانيه. جايب لك جمله وعكسها او التصحيح بتاعها، يعني هتتفرج على الجمله بالشكل الخطا وايضا هنشرح التصحيح بتاعها عشان الامور تتضح جدا في ذهنك. نمبر 1 they had walk. طبعا walk بقى بالشكل ده خطا لذلك حطينا نجمه على الجمله. they had walked to school وده جمله غلط. طيب التصحيح بتاعها they had walked to school ده بالشكل ده تكون الجمله صحيحه. ايه الفرق بين walk و walked؟ التصريف الثالث للفعل. تمام. ايه اللي خلانا نجيب تصريف ثالث للفعل؟ لان الفعل عندي هاد، قلنا جزء خاص بفيرب تو هاف. اي فعل في فيرب تو هاف حط وراه تصريف ثالث وانت بغمض. شوف كمان مثال بيقول نمبر 2 وي هاف سي. طبعا ده خطا، ذا شو لقد راينا الاستعراض وده خطا. طيب نصحح الجمله ازاي؟ نقول وي هاف سين. واحد يقول لي ايه سين دي؟ اقول له ده التصريف الثالث من الفعل سي. يبقى شكله هنا غير صحيح اما هنا شكله صحيح. ده تصريف ثالث وده مضارع تام هاف سين. شوف نمبر 3 يا شباب بيقول he has took the test. هو اخذ الامتحان. طيب ده صيغه مبني للمجهول؟ لا طبعا مش صيغه مبني للمجهول، ده زمن مضارع تام. وازاي يجيب لي تصريف تاني للفعل هنا؟ طبعا ده الشكل ده خطا تماما. هنا التصحيح معانا في الجمله هيبقى he has taken the test. he has taken. جبت ليه taken؟ عشان ده التصريف الثالث من الفعل take talk taken. طيب حطيته ليه؟ عشان ده مضارع تام واحنا اتفقنا ان القاعده بتقول لازم تحط تصريف ثالث بعد الفعل have او has او having. شوف نمبر 4 يا شباب، اعتقد الامور بدات تتضح معاك. having ate. اما يقول لي having ده اعرف على طول I had. اول ما تشوف having تقول I had او he had على حسب الفاعل. تمام. يعني بمعنى صح having بتساوي I had وتصريف ثالث للفعل. having ate طبعا ده خطأ. he went to school بعد ما اكل ذهب للمدرسه. ده معنى الجمله. طب نشوف الصح كده. هنقول having eaten. واحد يقول لي هو ينفع اقول having eaten؟ ايوه طبعا ينفع having eaten اللي معناها I had eaten. تمام. he went to school او he had eaten هو اكل وده ماضي تام اللي هو having بلس تصريف ثالث للفعل، الفيرب بلس energy
زائد تصريف ثالث للفعل بيساوي بالظبط I had وتصريف ثالث للفعل. الجمله الثانيه مظبوطه، ايوه ماضي بسيط he went to school. يبقى بالشكل ده اللي انا عايز اقوله ان have لو جت قدام تصريف ثالث الفعل فهي صحيحه، وهاز وهافينج ايضا. يبقى لازم لما اشوف واحده من الثلاثه دول في جمله احط وراها تصريف ثالث الفعل وانا مغمض. تعالى بقى يا شباب نترك الورقه مؤقتا كده عشان نرجع لها في المهاره رقم 30 ايضا الشرح بالتفصيل ده. هنروح على كتاب اللونج مان حالا ونشوف المهاره رقم 31 في جمل ونطبق عليه. طبعا ده المحتوى اللي احنا قلنا عليه اهو. سكيل نمبر 30 افتر هاف، بعد هاف يوز ذا باست بارتيسيبل، استخدم التصريف الثالث للفعل. طيب نشوف بقى الكلام ده فين في جمل. بيقول exercise number 30 بيقول number 1 correct. The young girl drank a glass of milk، يعني البنت الصغيرة شربت كوب من الحليب. الجملة دي خطأ ليه يا شباب؟ لأن كلمة drank هنا تصريف ثالث للفعل، فما ينفعش أبدا أحط تصريف ثالث للفعل لوحده كده، لازم يبقى قدامه مثلا have أو has. فممكن أقول the young girl has drank a glass of milk، أو أشيل خالص التصريف الثالث ده وأحط ماضي بسيط وأقول the young girl drank a glass of milk، ودي الإجابة الصحيحة معانا في هذه الجملة. فأقول كده the young girl drank اللي هو التصريف الثاني من الفعل، drink drank drank. اخد التصريف الثاني للفعل ماضي بسيط لانه لم يحدد وقت، واقول the young girl drank a glass of milk. نمبر 2 يا شباب بيقول ان الجمله دي صحيحه، فبيقول before she left، قبل ان تغادر، she had asked her mother for permission، لقد طلبت من امها تصريح او سماح، يعني انها تديها سماح انها تخرج. تمام، ده معنى الجمله. تعال نشوف الجرامر مظبوط ولا لا. before انتوا عارفين رابطه زمنيه وجي وراها فاعل وفعل، وده in the past في الماضي البسيط، ودي القاعده بتاعتها بتقول ان before بيجي وراها ماضي بسيط وبعدين ماضي تام. اذا الجمله صحيحه ما فيهاش خطا. الجمله الثانيه فيها ماضي تام عباره عن هاد وتصريف ثالث للفعل، وده تكوين الماضي التام. اذا الجمله صحيحه، احتوت على فعل في التصريف الثاني يعبر عن الماضي البسيط، واحتوت ايضا على هاد وتصريف ثالث الذي يعبر عن الماضي التام، والرابطه مظبوطه في مكانها. نمبر 3 having finished. واحد اول ما يشوف having دي يتلخبط، لا ما تقلقش ابدا. تمام، هتقول بالظبط having finished دي بتساوي he had finished. اول ما اشوفها افهم على طول ان هو بيقول لي he had finished the term paper، هو انجز امتحانات الترم، began studying for the exam، وبدا يذاكر الامتحان اللي عليه الدور. تمام، هل الجمله رقم 3 يا شباب في هذا الاختبار صحيحه؟ الاجابه طبعا صحيحه، لان الجمله الاولى احتوت على having، وده محتوى المهاره بتاعنا النهارده. لو قلنا لو جه having لازم يجي وراها تصريف ثالث الفعل، وفينيش فعلا تصريف ثالث الفعل. والجمله الثانيه في زمن الماضي البسيط اللي هو التصريف الثاني من الفعل begin اللي هو began. نمبر 4 يا شباب بيقول the secretary has broke her typewriter، السكرتيره كسرت الطبعه بتاعتها. بالشكل ده يا شباب has المهاره بتاعتنا النهارده بتعلمنا ان لما يجي have او has او having احط تصريف ثالث للفعل. هل بروك بقى يا شباب تصريف ثالث للفعل؟ للاسف طبعا لا، مش تصريف ثالث للفعل. بروك ده تصريف ثاني للفعل، لان التصريف الاول منه بريك، والثاني بروك، والثالث بروكن. اذا انا محتاج اغير بريك ده التصريف الثاني للفعل الى تصريف ثالث للفعل عشان يكون زمن الجمله مضارع تام. بقول the secretary has broken her typewriter. نمبر 5 يا شباب بيقول the installer should have completes the task more quickly. بيقول عمال التركيب او عامل التركيب الانستولر should have complete، يجب ان يكمل المهمه بتاعته بسرعه. ده معنى الجمله. تعال نشوف الجرامر بقى. اول ما اشوف عيني على كلمه have انا متاكد تماما ان خلاص المهاره اتضحت بالنسبه لك، فاوتوماتيك هتقول لازم يجي تصريف ثالث للفعل. طب هل السؤال اللي بيفرض نفسه هنا هل completes ده تصريف ثالث للفعل؟ للاسف لا، ليس تصريف ثالث للفعل. يبقى انا محتاج احط الفعل completes ده اللي هو بالخطا ومضاف له اس ده، احطه في شكل صيغه التصريف الثالث للفعل، لان ده محتوى المهاره بتاعتنا عشان يكون الزمن should have تصريف ثالث. تمام، طيب يبقى اذا هقول the installer should have completed اضيف له الاي دي the task more quickly. الشكل ده المهاره رقم 30. تمام، نرجع بقى يا شباب مع بعض ومحدش يمشي ويطلع بره الفيديو، الكلام اللي جاي مهم جدا. على المهاره رقم 31 بقى من ورقه الوورد اللي عملناها. بيقول في ملخص المهاره 31 يا شباب لابد ان تضع verb plus ing او past participle ورا اي جزء من verb to be. من تاني حط فعل زائد اي ان جي اللي هو الجيراند يعني،
او تصريف ثالث للفعل ورا ايه؟ ورا فيرب تو بي. يعني بمعنى صح لو جالي ام او از او ار هنا او واز او وير طبعا احط فيرب بلس ان جي او تصريف ثالث للفعل. طيب ايه اللي يخليني اعرف بين المتغيرات دي؟ هل احط فيرب بلس ان جي ولا احط تصريف ثالث بعد فيرب تو بي؟ اللي هيبين لك الفرق بين استخدام الاثنين، لو بتتكلم عن مضارع مستمر في جمله عاديه فيها فاعل وفعل ومفعول هتستخدم فيرب بلس ان جي لو الحدث في الاستمرار. واذا استخدمت التصريف الثالث للفعل يبقى حضرتك بتعمل حاجه اسمها باسيف، يعني مبني للمجهول. وطبعا المبني المجهول من ازمنه الماضي البسيط والمضارع البسيط بيبقى فيه جزء من فيرب تو بي زائد تصريف ثالث للفعل. تعالى نروح مع بعض يا شباب على جمل وامثله من كتاب لونج مان انا عديتها بالشكل ده. شوف الجمله ايضا وشوف التصحيح بتاعها. الجمله دي خطا، بيقول وي ار دو، مفيش حاجه اسمها وي ار دو، اور هوم ورك، وده خطا والتصحيح بتاعها we are doing our homework، نحن نؤدي عملنا. واحد يقول لي ده ليه انت ما استخدمتش هنا بدل doing verb plus ing؟ انت قلت ممكن نستخدم تصريف ثالث للفعل. طيب نحط تصريف ثالث للفعل ونجرب. we are done، تمام، نحن فعلنا واجبنا. الواجب بيقع على الفعل وهنا مفعول، يبقى لازم تحط فاعل ثم فعل عادي جدا مش مبني المجهول، لان هنا الصيغه لا تصح نستخدمها مبني المجهول. نشوف نمبر 2 يا شباب، بيقول the homework was due، طبعا ده خطا تماما early، وده طبعا الواجب بيؤدى مبكرا. عايزين نقول بقى ان الواجب أدي بشكل مبكر، فهنقول التصحيح لهذه الجمله the homework was done early. نمبر 3 يا شباب Tom is take، وده خطأ طبعا. the book، الجمله دي بالشكل ده خطأ. التصحيح لهذه الجمله Tom is taking the book، توم بيأخذ الكتاب. ده زمن مضارع مستمر وقلنا جزء من فيرب تو بي اللي هو is، ثم احط فيرب بلس ان جي. ليه ما حطيناش هنا تصريف ثالث للفعل؟ لان الفاعل توم هو الذي يأخذ مش بيؤخذ. طيب نشوف نمبر 4 the book was take. في هذه الجمله بقى هو تصريف ثالث للفعل وهذه الجمله خطأ، والتصحيح لها the book was taken by Tom. تلاحظ ان الفاعل في الجمله توم وجه قبله باي عشان دي صيغه مبني المجهول يا شباب الباسيف، والفاعل هو اللي وقع عليه الفعل. يبقى اذا هنا طبعا بعد جزء من فيرب تو بي لازم نحط تصريف ثالث للفعل اللي هو تيكن. ده محتوى المهاره وملخصها ان انت تحط يا اما فيرب بلس ان جي او باست بارتيسيبل تصريف ثالث للفعل بعد جزء من فيرب تو بي. تعالى معايا وما تروحش في حته، خليك معانا، اللي جاي مهم جدا بقى لان هو التطبيق العملي على هذه المهاره. نشوف في التطبيق العملي على المهاره رقم 31 اللي هي بتقول افتر بي بعد فيرب تو بي يوز ذا بريزنت بارتيسيبل اللي هو الفيرب بلس ان جي او ذا باست بارتيسيبل اللي هو التصريف الثالث للفعل. ده المحتوى اللي احنا اتكلمنا عنه والامثله دي اللي احنا شرحناها في ورقه الوورد المعده من قبل سمارت انجلش. تمام، تعال نشوف بقى التطبيق العملي على الاكسرسايز نمبر 31، ويا ريت تتابعني من كتاب لونج مان باستمرار. بيقول نمبر 1 الجمله دي انكوريكت يا شباب. at 12 يعني عند الساعه 12 سام از ايت his lunch. سام is eat بالشكل ده الجمله غير صحيحه تماما. ده جزء من فيرب تو بي وده محتوى المهاره اللي اتكلمنا عنها النهارده. لازم يجي وراها يا اما فيرب بلس ان جي او تصريف ثالث للفعل. طب هنا في الجمله دي هناخد فيرب بلس ان جي ولا تصريف ثالث للفعل؟ لا فيرب بلس ان جي. ليه؟ لان دي فاعل وده الفيرب وده الاوبجكت، فاعل وفعل ومفعول. الجمله عاديه خالص مش صيغه باسيف، ما هي صيغه مبني المجهول عشان احط تصريف ثالث للفعل. يبقى الاجابه الصحيحه لهذه الجمله يا شباب at 12 Sam is eating his lunch. Number 2 بيقول we are meeting them later today. بيقول ان الجمله دي correct يعني صحيحه، والسبب ان جزء من verb to be جه وراه الverb plus ing ليصبح زمن الجمله present progressive او present continuous يعني مضارع مستمر. فاذا الاجابه صحيحه ما فيهاش اي خطا ابدا. واحد يسالني هنا يقول لي ليه ما استخدمناش تصريف ثالث للفعل؟ اقول له لان الجمله عباره عن فاعل وفعل ومفعول عادي جدا وليست صيغه مبني للمجهول. نمبر 3 بيقول the message was talked by the receptionist. الرساله تم تلقيها بواسطه الريسبشنست. اول ما اشوف باي هنا على طول كده وراها الفاعل الحقيقي للجمله افهم على طول ان الجمله دي صيغه باسيف، صيغه مبني للمجهول. فاقول الرساله اخذت هنا يبقى توك الخطا في هذه الجمله، والجمله دي incorrect ان احنا هنشيل الفيرب توك اللي هو تصريف ثالث للفعل ونحط مكانه تصريف ثالث للفعل بناء على محتوى القاعده اللي احنا شرحناها في المهاره 31 اللي بتقول لي لو جالك جزء من فيرب تو بي حط وراه واحد من اثنين، يا فيرب بلس ان جي يا تصريف ثالث للفعل. في هذه الحاله احنا مجبرين على التصريف الثالث للفعل. ليه؟ لان الجمله صيغه مبني للمجهول يا شباب، والسبب وجود كلمه باي والريسبشنست الفاعل الحقيقي للجمله. شوف نمبر 4 being heard was extremely important to him.
بيقول being ده جزء من verb to be ومضاف له ing، تمام، وما تستغربش ابدا لان احنا قلنا لما نشوف هذا الجزء على طول يجي وراه تصريف ثالث للفعل. ثم was extremely important كان مهم جدا بالنسبه له ان هو يسمعني. طيب هذه الجمله بالشكل ده صحيحه ولا غير صحيحه؟ الجمله صحيحه تماما لان احنا اتفقنا في القاعده ان being verb plus ing نحط وراه تصريف ثالث للفعل عادي جدا، اذا الجمله صحيحه ما فيهاش اي خطا. تمام. بيقول في نمبر 5 يا شباب the Smiths are built their house. عائلة سميث يعني are built يعني يبنوا their house منزلهم on some property that they own in the desert. في بعض المكان المناسب اللي أخدوه في الصحراء. طيب هنا الجملة فيها فاعل وفعل ومفعول. أيوة جملة active يعني جملة مبني للمعلوم وليست مبني للمجهول. طيب عرفت منين؟ أقول لك لأن هم يبنون المنزل. الجملة واضحة خالص. يبقى أنا هستخدم هنا are building، يبقى هشيل كلمة build الخطأ في الجملة، وطبعا الجملة دي incorrect يعني خطأ، والسبب وجود كلمة build والمفروض نشيلها ونحط building. في هذه الحالة هنحط الفيرب بلس ing. ليه؟ لأن الجملة جملة مبني المعلوم وليست جملة مبني المجهول. طبعا يا شباب في الاختبار انت بتلاحظ ان هو ما بيجيش يقول لك عدل الجملة او حط الصح بتاعها، هو مجرد بيدي لك choices اختيارات وحضرتك بتختار الإجابة الخطأ اللي موجودة بين الأربع اختيارات في الجملة، أو يدي لك 4 اختيارات ويقول لك اختار الإجابة الصحيحة. ده شيء مهم جدا. طب انت حضرتك ليه في سمارت انجلش دايما تحط لنا التصحيح بتاع الجملة؟ ده شيء مهم جدا يا شباب ان انا احط لك تصحيح الجمله عشان اعودك على الجرامر ونمي مهاراتك في سمارت انجلش اللي دايما بتهتم بالمستوى العلمي لطلابها ومشتركيها. بشكركم جدا يا شباب، والله ربنا يعلم انا بحبكم قد ايه. موجود معايا على القناه ناس افاضل جدا محترمين قوي، كأن ربنا بينتقي لي هذه الاشخاص اللي هم مشترك القناه، ناس افاضل لهم منا كل احترام وتقدير، كلهم على راسنا. واخص بالذكر منهم الاستاذ الدكتور محمد حبيب والدكتور احمد جنيد ودكتوره شيماء. كتير جدا من الناس موجودين على القناه بشكرهم جدا، يا رب ما اكونش نسيت حد منهم. لهم منا كل تقدير واحترام، عندهم بوستات هايله جدا، داعمين لنا بشكل هايل. ما تنساش بقى في نهايه تعمل لنا كده لايك جميل للفيديو ده تدعمنا بيه عشان نحس بالدعم بتاعك. كمان ما تنساش تعمل اشتراك لو حضرتك ضيف جديد من القناه، وتفعل زر الجرس على اشعارات الكل. ما تنساش تعمل شير عشان تفيد غيرك. كان معكم انور الزاهي من قناه سمارت انجلش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.